شهد الشمري تنشر محادثتها الأولى اللي جمعتها بفهد زيد زوجها. مرحبا متابعينا الجديد بالقناة، خلي لايك واشتراك وفعل الجرس حتى يوصل كل جديد. نشرت شهد الشمري قبل شوية محادثة، قالت أول رسالة بيننا على الانستا كانت إنه هو كاتب لها فهد أحبك، فهي كاتبت له عشقك وأموت عليك، سوالف مرتبطين ما دخل بيها. فالناس قالوا انه شهد ما تريد انه تغيب على الساحة، يوم ثواب يوم شعر يوم حواجب، فما تريد تغيب على الساحة، وانما انه احنا صار لكم سنين انتم متزوجين. اول شيء كلش حلو انه واحد يبقى ذكرياته وياخذ لها screen، يمكن يحتفظ بها او ينشرها ترجع له. انتم تشوفونها مثل باقي التعليقات الناس انه فعلا تريد تبقى موجودة على الساحة، واي شيء تطلع كانما انه كاتبين كانما هي دارستها يوميا تنزل في شيء او نزلتها بطريقة عفوية، يعني ما تقصد بها انه هي تنشرها حتى تكون متواجدة على الساحة دائما. انتم راح تكتبوا لي بالتعليقات ارائكم.